السلام الله عليكم أصدقائي، مرحبا بكم في فيديو جديد مع تطبيق جديد. تطبيق اليوم هو تطبيق جميل جدا، تطبيق للفرجة والمتعة، تطبيق ترفيهي بامتياز. قبل ما ندخلوا طريقة تنزيل وتشغيل هذا التطبيق، like واشتراك وفعل الجرس، وما تنساش تبارطاجي الفيديو باش دائما تحفزونا نقدم لكم الجديد ان شاء الله يا رب. كنتمنى يعجبكم هذا الفيديو. يلا بينا نشوفوا طريقة تثبيت هذا التطبيق. عدنا مرة أخرى شباب لتنزيل تطبيق اليوم. نحتاج الى تطبيق Downloader الخوت، كما عودناكم باللي تطبيق Downloader كنحطوه من متجر Play، يعني من Play Store. كندخلوا من Play Store، كنكتبوا Downloader، كنزلوا التطبيق ديالنا. سواء بغيتي تنزل التطبيق على الهاتف او شاشة او اي جهاز اندرويد، ما عليك الا تحمل تطبيق Downloader. وكنطلعوا الخانة الفوق، خانه كتابه، وكندخلوا كود ديال التطبيق. كود ديال التطبيق الخوت اللي هو ضروري تكمل الفيديو حتى الاخير باش تعرف تثبت التطبيق ديالنا بدون مشاكل. كود اللي هو 93 9 3 3 1 5. كود ديالنا هو 9 3 9 3 3 1 5. من بعد ملي كندخلو كود طبعا كنبركو على لويات ضغطة، كيدخلنا نرابط التنزيل. كنتسناو 5 ثواني كالعادة شباب، حال ما يجهزنا الرابط. هنا طبعا كي دخلنا رابط، هنا ركز معايا مزيان باش تثبت التطبيق بدون مشاكل. كنعاودو لاسفل الصفحة، التطبيق ديالنا اللي هو Access، كنزلو لاسفل الصفحة، اسفل الصفحة، وكنتسناو كنعملو انشاء رابط التنزيل، كنعطيوها ضغطه. من بعد كنتسناو 12 ثانية وكيوجهنا للصفحه ديال التنزيل مباشرة. كنتسناو 12 ثانية، من بعد ما كتكمل معنا 12 ثانية كتدخلنا لصفحة اخرى باش نثبتو التطبيق، طبعا باش نحملو التطبيق. هنا كيتسالى 12 secondes معنا، كنديو ضغطه الانتقال الى رابط التنزيل، ضغطه كيدخلنا لصفحة اخرى. وهاد الصفحة هنا مباشرة كنزلو لاسفل الشباب، يعني ما عليك تتبع التعليمات وتنزل التطبيق. التطبيق كنضغطو اضغط للتنزيل، هنا كيبدا يتنزل معنا التطبيق ديالنا. التطبيق ضروري نخليو له المساحة الكافيه. تطبيق ممتاز جدا، تطبيق ترفيهي يحتوي على جميع الباقات، كل ما تحتاجه ستجده في هذا التطبيق. التطبيق ديالنا كيتحمل معنا، من بعد ما نحملوه طبعا غادي نعطيوه تثبيت، وما نفتحوش التطبيق من التطبيق Downloader كالعادة الخوت. نصيحة باش ما يبقى يشتغل معك Downloader بدون مشاكل، يعني كيبقى مساحة دائما. هنا كنعطيو تثبيت من التطبيق وكنتسناوه تيتثبت معنا التطبيق على جهازنا طبعا. وهنا ما كنعملوش فتح التطبيق، كنعملو تم وكنعملو delete وكنخرجوا وكنشوفوا التطبيق ديالنا وكنفتحوه. وفرجه ممتعة لكم، كنتمنى يعجبكم الفيديو الخوت. ما تنساوش دعمونا.